السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمور عمي؟ عمي أنا اسمي جندب وقاصد زعيم حارة صدر الباز. أبي بالحارة؟ وطي صوتك. ايه صار بالحارة. امتى وصل؟ مو المهم امتى، المهم انه وصل. هي صار عندكم علم. ها، انا اللي بدي اياه منكم انه تعملوا حالكم ما بتعرفوه بنوب اذا لمحتوه او شفتوه، هيك بده. ها، كيف بدك يعني اعمل حالي ما بعرفه؟ والله صعبة. شو بنا جورية؟ بدك تنزعي كل شيء عم نعمله؟ طيب خلص، مثل ما بدك. اشتقت لأمي. كيفها؟ بخير، عم تدعي لك ليل نهار. ايه عمي سيف، بدي اشوفه لأبي. عمي الله يرضى عليكي، حتشوفيه بس بوقتها. جورية هلا صار وقت الجد. طيب وينه هلا؟ معلم انا واولادي اثنين راحوا على اخذ عسكر، ومرتي بعيد عنك ماتت بالريقان، وصاحب المصلحة اللي كنت عم اشتغل عنده قلعني، وصاحب البيت اللي كنت ساكن عنده ما عاد معي مصاري اعطيه كل البيت، قام كمان قلعني، وصفيت على باب الله. يعني اللي بيتحنن علي بشغلة، اللي بيتحنن علي بلقمة، صرت نام بالصايق بالحارات. ولاد الحلال نصحوني انه قالوا لي ما لا غير زعيم حارة صدر الباس، واللي بيفوت لعنده ما بيرده خايب. اهلا وسهلا فيك عمي، وصلت معك رسلان زعيم صدر الباز. الزعيم أنا معلم قهوة شاي. الله يوفقك، لاقي لي شي شغلة عندك. مستعد أعمل شو ما بدك، بشتغل بالمطافي، بكنس، مسح، اللي بدك إياه بعمله. الله يوفقك، لا تردني خايب. لك هلا شو بده يشغلك هو فاضي لك؟ خلاص كم يوم بنلاقي لك دبارة، طمن. زعيم، وأما السائل فلا تنهر. الله الله يا ورد، والله كبرت وصرت رجال، مو بس هيك وشيخ. الله يرحم ترابك يا ابو النور. اي والله. بس كأني أنا لامحك قبل المرة. بيخلع من الشبه 40 زعيم، بيخلع من الشبه 40. أهلا وسهلا فيك عمي، وصلت. هون زعيم، تعال لعندي الله يرضى عليك. قرب سيدي، قرب لهون، قرب. الله يرضى عليك يا عبدو، هذا جندب رجال درويش وعلى باب الله، بتنيم لي اياه كم يوم عندك هون بالقهوة. شو عم تفهم؟ صار زعيم. مشي؟ يلا استلموا، روح معه عمي، روح. يلا تيسر. كتر خيرك عمي. تيسر تيسر. شرفوا سيدي، شرف زعيم. شلون يعني؟ والله ما عم تزبط معي، ما عم تزبط معي، اتركه وين ما كان. أنا لازم أدور عليه. وين بدك تدوري عليه؟ بدك تدقي باب باب وتسألي إذا أبي عندكم؟ عمي جورية، أنا بعرف قد إيه أنت مشتاقة لأبوكي وقد إيه مشتاقة تنامي بحضنه، بس الله يرضى عليكي ما تروحي عذابه اللي تعذبه طول عمره بالسجن واللي تعذبتيه أنت كمان معه. برضاي عليكي يا عمي، برضاي عليكي، مو مشان شغلة صغيرة تعملي هالشي. والله ما بعرف شو بدي أقول لك يا زعيم، يعني أنتو ناس أكابر وألف مين بيتمنى يناسبكم، بس والله الموضوع طلع من إيدي. أنت بتعرف إنه هي البنت مو بنتي، أنا زلمة مؤتمن عليها مو أكثر، ولازم آخذ رأيها. قلت لي ها؟ بصير خير، بصير خير. مشان الله ما تواخذني يا زعيم. ما بتتواخذ. بتوصينا بشي زعيم؟ مهونة. السلام عليكم. يقطع عمرك من بين رجال حريمي. شو؟ ما وافقت؟ إن شاء الله ما أحكي معه ولا كلمة، أنا بدي بس شوفه لحطق، بدي أطمن عليه. طيب شرفي. شو معروف؟ شو بنا؟ شايفك راجع من الاخذ عسكر. وناوي على الشر، بدك تعمل لي مشاكل بالحارة يعني؟ لا زعيم، أنا ما بعمل مشاكل، بس هذا عرفة. قول سيد عرفة ولا معروف تضرب بهالشكل. هذا عرفة هو اللي تعدى علي. ايوه، شو عمل لك لحتى ضربته؟ كسر لي الفخارة، ما رضي يدفع لي حقها. ايوه، شي حلو. وليش ما اجيت لعندي واشتكيت عليه؟ ولا بدك تاخذ حقك مثل العادة بايدك ولا؟ ايه بدي اخذ حقي بايدي من كل حدا بيظلمني او يتعدى علي. انا زلمة بحالي، ما بقارش حدا، لا حدا يقارشني. شايف زعيم؟ شايف شو كبران راسه؟ عم يتعدى على واحد من عضوات الحارة. لو كنت من عضوات الحارة ما بتعمل هالعملة لك عرفة. لكون انا الغلطان؟ ايه انت الغلطان انت، وهلا بدك تدفع حق الفخارة، والا ماني ساكت لك. ها؟ بدك ترجع تضربني؟ ايه بضربك، بضرب اللي اكبر منك كمان اذا بده ياخذ لي حقي. شو قصدك ولا؟ يعني قصدك بدك تضرب الزعيم؟ اذا الزعيم بده يظلمني وياخذ لي حقي، ما الرجال اياه بضربه، لكن ما بضربه. سمعان زعيم سمعان؟ قديش حق الفخارة؟ زعيم حقها قد ما كان، هو بده يدفع لي حقها، مو انت، هو. عم تتشرط؟ شي حلو والله. عرفة. ايه؟ ادفع له حق الفخارة. ايه؟ لا ليش؟ ادفع له حق الفخارة. مثل ما بدك زعيم، امرك. والله العظيم يا معلم عبدو، من اول ما شفتك حبيتك، هيك قلبي انشرح لك، هيك حسيتك ابن حلال، قلبك ابيض مثل الحليب، وشو بدك انا جاهز، من ايدك هي لايدك طيب هي. ماشي ماشي يا جندب، الله يسلمك. المهم هلا بتعرف تعمل شاي وقهوة وارجيله والذي منه؟ يعني شاي بعرف اعمل بس مو زيادة، والارجيله طيب ماشي ماشي، هدول الشغلات بيعملهم فريد. ايه؟ انت بتحوص بين الطاولات وبتشوف طلبات الزباين، بتعرف تعملها هي ولا لا؟ بأمرك، بعرف بعملها. طيب فريد. أمرك معلم. بتاخده لجندب وبتعلمه اصول الشغل، شو فهمت؟ لعيونك معلمي. يلا شرف جندب افندي. كتر خيرك. شايف عمي جندوب مثل ما قلت لك، دليتك على كل شغله برنتها. وخذ عمي جندوب الله يرضى عليك، طير بهي لعند الحشي اللي برا بعد اذنك، ورجع لعندي. لك جندوب. ايوه. ليش هيك واقف؟ ما تشوف شغلك؟ يلا على عيني. بس ما هيك بيشتغلوا عضوات الحارة، ولا هيك بيتعاملوا مع الناس. والله أنا اللي شفته إنك جيت من يم معروف أكثر مني. لا عمي، أنا وقفت مع الحق ضد الظلم مشان ما ينظلم حدا من أهل حارتي. ها هلا أنت كل شيء عملته وما ظلمت حدا؟ لك عرفة، يلي صار صار، وحاجة تنبش بالماضي، ها خليه مدفون أحسن ما ينفتح عليك. ايه ايه سلام أحسن شيء. الله يسعد لي مساك عمي زيان. يا ميت اهلين وسهلين مع عمي جندو، شرف عمي شرف. خليل اياك، الله يزيدك شرف. شلونك، شو اخبارك؟ ان شاء الله بخير. والله تمام، وهي احلى كاسة شاي لعيونك. الله يسلمك، هات لنشوف هالشايات، دوقنا اياهم لنشوف. هلا اطيب من تبعات القهوة دوق. والله جد؟ والله هلا دوق. الله يخلي لنا مزين. شرف عمي. خليل اياك. ايه يا عمي؟ قلت لحالي انا اجي سليك احسن ما تضلك قاعد لحالك. والله شرفت. خليل اياك. ايه يا عمي؟ حبيبي. ما حكيت لي شو قصتها؟ شو قصتي؟ ولك قصتي قصة، ولك يا مزيان قصتي قصة. احكي لي. يا سيدي، أنا من حارة اسمها المسوسحة، سمعان فيها؟ المسوسحة؟ والله مو سمعان فيها. بفلسطين، هي بفلسطين. أيوة. قلت لحالي بمر لعنكم بشوف إذا ناقصكم شيء، عاوزين شيء، ترى أنا بالخدمة. ها؟ مين يا جورية؟ الزعيم جاي يطمن علينا. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا بست الحسن والدلال. كنت جاي أطمن عنكم إذا بدكم شيء. أمانة، أمانة والأمانة صعبة، إذا بتحتاجوا شيء فورا بتخبروني. تسلم. يلا بالإذن. مع السلامة. لك جندو؟ ها؟ شو عم تعمل هون بنصاص الليالي؟ لا لا لا، أنا كنت مالل بالقهوة ورحت لعند مزين أتسلى معه. السلام عليكم. وعليكم السلام. أهلين أهلين. وين كاين؟ والله يا زعيم كان في واحد مكستك، رحنا شقينا عليه وطمنا عليه وتأخرت عنده شوية. خير إن شاء الله، خير إن شاء الله. شو القصة؟ شافك صاير صاحبي مع مزين. بدي يتسلوا يا أبي، بدي يتسلوا. يلا عمي روح على القهوة ونام مشان تفيق على شغلك، لأنه هذا عبده نزق وعصبي. يلا. ايه على راسي. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. شرف سيدي. شرف شرف. شو بدي أسألك؟ يا لطيف، الهوا منيح اللي ما عرفوني. وهلا كيف بدك تشوف البنات يا ابراهيم؟ فريد تعال حالك شوف الزبون شو بده. يلا. مرحبا عمي عبدو. اهلين عمي ابو الورد. شو وينه جندب؟ ماني شايفه عم يحوس بالحاره. والله راح مشوار يقضي حاجه ولا بيرجع. خير ان شاء الله، في شيء؟ لا لا ما في شيء، ما في شيء، بس هيك عم بطمن عليه. ايه شو رايك بكاسه شاي اكرك عجم؟ وانت قلتها. يلا فريد. يا معلم. كاسة شاي لعمك ابو الورد، يلا على الحارك على السريع. اهلين عمي عبدو. اهلين عمي.